دعاء قده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله باسمه المبتدي رب الآخرة والأولى الذي لا غاية له ولا منتهى له في السماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله العظيم عظيم العظماء ودائم النعماء قاهر الأعداء الرحمن. أعداء الرحمن العاطف على خلقه برزقه المعروف بلطفه العادل في حكمه العالم في ملكه رحيما بخلقه رحيم الرحماء عليم العلماء بصير البصراء غفور الغفراء باعث الأنبياء صاحب الأولياء سبحانه قادر على ما يشاء قدير. سبحان الملك الحميد ذي العرش المجيد فعال لما يريد رب الأرباب ومسبب الأسباب وسابق الأسباق ورازق الأرزاق وخالق الخلائق وقادر المقدور وقاهر المقهور وعادل في يوم الحشر والنشور إله الآلهة جامع الناس يوم الواقعة ربنا غفور رحيم حليم شكور. الأول القديم خالق العرش العظيم والسماوات والأرضين وهو السميع العليم قابل التوبة شكور حليم غفور رحيم. والحمد لله رب العرش العظيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن والدائم الرازق للخلائق والبهائم صاحب العطايا ودافع البلايا من يشفي السقيم ويغفر الخاطئين ويبوء النادمين ويعفو الظالمين ويحب الصالحين ويرجي المغمومين وينذر المنذرين ويستر المذنبين ويؤمن الخائفين. سبحانك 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 لا إله إلا أنت الكريم. أنت الكريم المعبود كثير العطايا وغافر الخطايا ساتر العيوب شكور الرحيم عالم ما في الصدور منبت الزروع والأشجار ومدبر الليل والنهار فالق المحبوب خالق السماوات والأرض غني عن الخلائق قاسم الأرزاق علام الغيوب مذهب الهموم أنت الذي سجد لك سواد الليل ونور النهار وزوع القمر وشعاع الشمس ودوي الماء وخفيق الشجر. إلهي أنت الذي ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير.
وأنت الذي تعلم السر والإعلان وما في القلوب إلهي أنت الذي قلت لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنت بقولك صادق لست بمكذوب نجني يا الله من الكرب العظيم والغم وأنت غياث كل مكروب ومسروف مظلوم وأنت على كل شيء قدير واحفظني مولاي من آفات الدنيا والآخرة ولا تفضحني يا سيدي على رؤوس الخلائق خاصة في يوم الموعود الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا لا ضد له ولا ند له ولا جور له ولا شبه له ولا حد له ولا عد له ولا مثل له ولا كفو له ولا نظير له ولا وزير له ولا شريك له في الملك أسألك يا عظيم يسألك يا عزيز يا عزيز يا عزيز أن تعززني بالعزة والعزمة والكبرياء والهيبة والقدرة والجبروت يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم أن تريني في منامي لقاء نبيك وما رجوت منك وأكرمني بمغفرتك خطيئتي إنك على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام أشهد أن كل معبود من دون عرشك إلى منتهى قرار الأرضين باطلا ما خلا وجهك الكريم بأن لا إله إلا أنت رزيد ربنا يا غياث المستغيثين أغثني من النار ونجني من سخطك وأجرني من عذابك وفرج عني شر كل خلقك وارزقني رزقا واسعا مباركا حلالا طيبا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك إلهي خلقتني ولم أك شيئا ظلمت نفسي وارتكبت المعاصي وأنا مقر بذنوبي يا رب اغفر لي إن غفرتني يا رب فلا تنقص من ملكك شيء وإن عذبتني يا رب فلا يزيد في سلطانك شيء يا رب تجد من تعذبه غيري وأنا لا أجد من يغفر لي ذنوبي غيرك يا غفور يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام ويا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.